بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة 109 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنتكلم عن غزوة بني قينقاع. بني قينقاع دول اللي كان سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عمل معاهم معاهدة، هتلاقوها المعاهدة دي في الحلقات 79 و 80. اللي حب يعني يشوف المعاهدة دي وبنودها، النبي عليه الصلاة والسلام عمل المعاهدة دي مع يهود بني قينقاع من باب انه يحصل شيء من الهدنة والسلام ما بين المسلمين في المدينة وبين اليهود، وانه النبي عليه الصلاة والسلام عايز ينتبه لتقويم وتقوية الدولة، فيحيد شوية اليهود. المهم انه النبي والمسلمين، النبي عليه الصلاة والسلام والمسلمين كانوا حريصين كل الحرص على تنفيذ كل بنود المعاهدة، وفعلا محدش من المسلمين خالف حرف واحد من نصوصها. لكن اليهود اللي هو طول عمر تاريخهم مليان بالغدر والخيانة ونكث العهود حتى مع ربنا مش مع الناس، ما قدروش إلا أنهم يرجعوا لطباعهم القديمة، وبدأوا في الدس والتوقيع وإثارة القلق والاضطراب في صفوف المسلمين. فمن ضمن الحاجات مثلا بيقول ابن إسحاق مر شاس بن قيس. شاس بن قيس ده كان شيخ يهودي عسى، يعني قد عسى، هو ابن إسحاق بيقول أنه قد عسى. عسى يعني كبر في العمر، ولا زمنه كبر وعجز، يعني غلظت يداه من الكبر، يعني من الكبر قصدي، يعني راجل كبر جدا. شوف يعني خلاص خطوة ويموت وهو، لكن هو ما فيش تغير، يعني فيش رجوع لربنا، ما فيش اي حاجة. المهم ان هو كان عظيم الكفر شديد الضغن، يعني الكره للمسلمين. ده كلام مين؟ ده كلام ابن إسحاق. شديد الحسد له. مر الراجل ده، الشيخ ده اللي بيقال عليه شيخ يعني كبير في العمر، مش شيخ يعني شيخ، اسمه شاس ده ابن قيس، مر على نفر من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام من الأوس والخزرج، اللي هم القبيلتين اللي النبي أخى بينهم وصالحهم، وكان بينهم حروب، وكان بينهم كان حرب أهلية طويلة الأمد. فالنبي صالحهم وخلاهم يبقوا تآخوا خلاص في الإسلام، فهم قاعدين مع بعض خلاص، بينهم صفاء وبينهم محبة في الله وود وحب، وقاعدين رجال من الأوس ورجال من الخزرج في مجلس قاعدين بيتكلموا وبيتسامروا. فالراجل اليهودي طبعا شاف المنظر اتغاظ، ازاي دول حصل بينهم الألفة دي واتجمعوا كده وحصل بينهم صلاح وهدوء، واحنا كنا اليهود يعني محميين الحرب على طول بين القبيلتين دول. فطبعا الراجل ده اتغاظ من ازاي الاسلام عمل كده، ازاي الاسلام جمعهم وقلب بين قلوبهم. احنا عارفين ان اليهود يعني سبحان الله اهم حاجه عندهم انهم يوقعوا الدول في بعضها، اهم حاجه انهم يوقعوا القبائل في بعضها، اهم حاجه انه ما يبقاش في السلام حواليهم، لان هم مستفيدين من ده، من انه في حروب، لانهم كانوا بيمدوا كل قبيله بالسلاح. فالحرب ما بين القبائل كانت مهمه جدا بالنسبه للاقتصاد بالنسبه لليهود في الوقت ده. فهم كانوا عاملين عداوه دائمه بين الأوس والخزرج، وعاملين على طول اسلحه يبيعوها لدول ويبيعوها لدول. فازاي الاسلام جه الف بين قلوبهم وخلاهم احباب؟ ازاي غير العداوه اللي كانت في الجاهليه؟ فالمهم الراجل ده شاس راح اجتمع مع ناس من قبيلته، واختار شاب منهم وفتى كده وقال له انه ايه، روح عند الناس اللي قاعدين دول واقعد معاهم، اقعد في وسطهم، طبعا من غير ما تبين ان انت ضد حد فيهم، وما تقومش من مكانك لغاية ما توصلهم انهم هيبتدوا حرب. خلاص ازاي؟ قال له ايه بقى؟ اقعد وفكرهم بيوم بعاث. يوم بعاث ده ايه؟ اليوم ده اللي كان فيه اخر معركة ما بين القبيلتين الاوس والخزرج. كانت المعركة دي في مكان اسمه بعاث، عشان كده سميت معركة بعاث.
الكلام ده كان حصل قبل هجرة النبي للمدينة عليه الصلاة والسلام ب5 سنين. والمعركة دي كانت من أكبر المعارك وأكتر المعارك دموية ما بين الأوس والخزرج، كانوا أعدوا لها من قبل ما تبدأ بشهرين تقريبا، وتحالف فيها مع قبيلة الخزرج قبيلتي أشجع وجهينة، وتحالف مع قبيلة الأوس قبيلة مازينة وقبائل اليهود من بني قريظة وبنو النضير وغيرهم. وبعد الاستعداد الطويل للحرب كانت الغلبة في أول الأمر لقبيلة الخزرج، وبعدين انتهت الحرب بانتصار قبيلة الأوس. وقتل قائد الخزرج بأحد الأسهم المجهولة اللي محدش عارف ده السهم اللي قتله جاي من عند مين بالظبط، يعني من أنهي قبيلة. فشاس ابن قيس ده قال للولد اللي هو بعته أو الفتى أو الشاب ده: انت انشد لهم شوية من الأشعار اللي كانوا بيقولوها بعض بعد الحرب. طبعا بعد الحرب بينشدوا بعض أشعار هجاء وبتاع الكلام ده، أو إن هم بينعوا قتلهم كل واحد فيهم. فاليهودي قال للولد: اقعد فكرهم باليوم ده، فكرهم بالحرب دي، واقعد قول لهم شوية من الأشعار اللي كانوا بيقولوها لبعض على بعض أو على قتلهم بعد الحرب. فالشاب راح ونفذ الخطة وعمل زي ما قال له الراجل اليهودي. وبعد ما الناس كانوا قاعدين بيتسامروا وبيتكلموا مبسوطين، هو بعد ما ذكروا الحرب بدأوا يتناوشوا طبعا في الكلام فيها ويتفخروا على بعض، لحد ما وقع 2 في القبيلتين في بعض. 2 من واحد راجل من الأوس مع راجل من الخزرج بدأوا يشتموا بعض، وبدأوا هيبتدوا يضربوا بعض ووصلوا انه طيب ماشي. واحد قال للتاني: ان شئتم رددناها، يعني نعيدها تاني، نحارب تاني، يلا ندخل حرب تاني. وخلاص دخلنا بقى في والعياذ بالله في حرب مستشاطة لا تخمد بقى. دخلوا في الاستعداد لإحياء الحرب الأهلية اللي كانت بينهم، والفريقين غضبوا وقاموا وقالوا خلاص احنا موعدنا السلاح، الحرة السلاح، وخرجوا والحرب كانت هتبدأ فعلا بينهم. الناس كانوا قاعدين بيتسامروا ويتضحكوا بينهم ألفة ومودة، واليهود عملوا قوموها حرب بقعدة بشوية كلام. يعني عيل صغير دخل في وسطهم قال كلمتين قوم حرب بين القبيلتين. النبي عليه الصلاة والسلام بلغوا الكلام فخرج لهم مع أصحاب المهاجرين لغاية ما وصل لهم وقال لهم: يا معشر المسلمين، الله الله، أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم؟ يعني وأنا في وسطكم أنتوا بتعملوا كده، بترجعوا لدعوى الجاهلية وأنا لسه معاكم؟ بعد أن هداكم الله للإسلام وأكرمكم وقطع به عنكم أمر الجاهلية واستنقذكم من الكفر وألف بين قلوبكم. يعني ربنا اداكم الإسلام وقطع به عنكم الجاهلية ودعوة الحرب ودعوة التعصب والكلام ده كله، وربنا أنقذكم بالإسلام من الكفر وألف بين قلوبكم، راجعين تاني للكفر والجاهلية وأنا لسه موجود في وسطكم. فالناس استفاقت، فاقوا وعرفوا انها نزغة من الشيطان وانه كيد من العدو، فبكوا وتعانق الرجال من الأوس والخزرج ومشوا مع الرسول عليه الصلاة والسلام سامعين مطيعين. هو أطفأ عنهم كيد عدو الله شاس بن قيس ده، وأطفأ عنهم كيد الشيطان. وده كان نموذج من الحاجات اللي اليهود كانوا بيعملوها من إثارة القلاقل والفتن بين المسلمين وإقامة عراقيل في سبيل الدعوة الإسلامية، وده كان ديدنهم وده شغلهم الشاغل. كانت لهم خطط كتير في الموضوع ده، وكانوا دايما بيبثوا الدعايات الكاذبة وتلاقيهم يؤمنوا في أول النهار ويكفروا في آخره علشان يزعزعوا إيمان الناس اللي هم حديثي العهد بالإسلام ويزرعوا بذور الشك في قلوب الضعفاء. وكانوا بيضيقوا سبل المعيشة على كل واحد بيسلم منهم أو من العرب اللي حواليهم. كانوا لو كان لهم دين عند حد يطالبوه بيه صباح ومساء ويفضلوا وراه كل شوية، لا يعني
ما يصبروش عليهم، واحيانا يفتروا ويقولوا لصاحب الدين انه الدين ده يعني لو هم بقى واخدين فلوس من حد والحد ده اسلم، يجي ياخد فلوس يقول لهم لا الدين ده كان وانت معانا على ديننا، لكن طالما انت رحت لمحمد فمالكش حاجه عندنا. واذا هو كان مستلف منهم يفضلوا واقفين على دماغه لغايه ما ياخدوا فلوس، يقول لهم اصبروا عليا، يقولوا له لا الكلام ده كان زمان لما كنت على ديننا، دلوقتي بقى روح بقى خلي محمد ينفعك. كانوا ده بيعملوه قبل بدر، رغم ان المعاهده اللي عقدوها مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت بتنص على حاجات كتير ضد اللي هم عملوه. المهم ان النبي عليه الصلاة والسلام كان بيصبر عليهم حرصا على انه احتمال يرشدوا ويفهموا وممكن حد منهم يسلم، وكمان كان حريص على انه يبقى فيه امن وسلام في المنطقة. مع كده ومع كل الصبر ده عليهم، الا انه برضو كانوا بيعملوا مشاكل زي ما عملوا يهود بنو قينقاع في سوق الصاغة، زي ما هنشوف ان شاء الله الحلقة الجاية. اشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله.